Donc, bonsoir à Taher. J'espère que vous allez bien. Donc, Inch'Allah, à partir d'aujourd'hui, on va commencer une nouvelle série pour tout ce qui est bureautique et informatique. إذا التقسيم ديال الكور ديالنا غيكون على التالي، c'est-à-dire à chaque fois اللي غيكون عندنا إن شاء الله كور غنحاول نرسلكم par le WhatsApp. Et par la suite, je vais vous envoyer bien sûr un guide اللي غتعتمدوا عليه et un vidéo. Pardon, une vidéo في اليوتيوب بهذه الطريقه كيفاش تخدموا مثلا داك لو تي بي. اوكي، اذا لو بروميير تي بي اللي غنبداو عليه aujourd'hui c'est très simple. Ok, alors je vais vous inviter bien sûr à partager mon bureau. اذا نقسم معكم البيرو ديالي، لو voici. اذا تنلونسي اول حاجه نعطيكم لاتولي، ها هو لاتولي ديالنا هو هذا. المضمون ديالو سي كوا؟ إذا pour notre atelier, comme le constatez ici, maintenant, bureautique et informatique. Ok. Alors, exercice numéro 1, les premiers pas. إذا l'objectif من هذا l'atelier شنو هو؟ هي من التي بي savoir lancer كيتي مايكروسوفت وورد، اللي هو نتعلموا كيفاش ندخل الوورد كيفاش نخرج منه. savoir سيزير كيفاش نكتب واحد النص، كيفاش نسجلو. اوكي. savoir ouvrir كيفاش نفتح واحد الدوكيمون وكيفاش نسد هذاك الدوكيمون. savoir déplacer, redimensionner, fermer les fenêtres. كيفاش نتعامل مع لي فenêtres ديال لو وورد. اوكي. اذا تقريبا هذا هو المضمون ديال هذا لو بروميير اتولي. اذا على بركه الله جو في كيتي نخرج من هذا الوورد، غنعاود لوبيراسيون من الاول. اذا كيفاش دير تالونسي الوورد، تنجي تقدر مثلا نجي ديريكتومون سي فولي البيرو ديالي هنا، بون بيرو، نقدر نكليك افيك البوطون دروا، تنجي هنا بوطون دروا تندير نوفو دوسيي. هذا الدوسي نقدر نسميه مثلا مي travaux dirigés. Bon, mes travaux dirigés, bien mes TP. Mes TP. هذا تندخل هذا الدوسيي تفتحوه بهذا الشكل، تعطينا واحد ليسباس فيد. This folder is empty، مازال خاوي ما فيه حتى شي حاجه. تنكليكي بالبوطون دوا تقول لي نوفو، وهنا تقدر تختار مثلا مايكروسوفت. ها هو عندنا مايكروسوفت وورد. اوكي، هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه تنخرج من هذا الدوكيمون او من هذا الريبرتوار، تمشي تلونسي ديماري. هذا بالنسبه لي عندنا ويندوز 10. تنطلع هنايا اي جو شيرش هو مايكروسوفت وورد 2010. الا كليكيتي هنا سي لوفيرتور. اذا هو تفتح لي الوورد. كيفاش نسد الوورد؟ كيفاش نفيرمي؟ تمشي للفيشي، تندير لي كيتي، هذه لا فيرميتور. من بعد غنحاول نلونسي ان نوفو. هنايا نلونسي الوورد. دابا غنتعلموا كومون سيزيغ ان تكست. اذا باش نبدا نسيزي نقدر هنا الطريقه شنو هي؟ اي باراغراف تنسيزيها في الوورد، ديما الباراغراف تبدا ماجيسكول تكمل مثلا اونطري. باغ اكزومبل نقدر نعطي واحد لا بتيت ديفينيسيون. انا نعطي مثلا عنوان سي مايكروسوفت وورد، تندير اونطري. إلا طلعت لنا الفوق بور افيشي لا فان دو شاك اونطري، هاد لا فان دو شاك اونطري تعني سي هادي فان دو باراغراف نحيدها. تجي تقول مثلا لو مايكروسوفت. alors le Microsoft تخلي مثلا نتعمد على لي زيرور. alors Microsoft Word est un logiciel de traitement de texte et du texte, alors dans lequel on peut créer des documents, insérer des images
des tableaux, des formes, alors, des formes géométriques. إذا لاحظت هنا سي تكتب عادي pour l'instant oui. هنا تنكمل وندير اونطري. الوغ هنا فوي فيما تكون عندي شي خطا لو سيستم تيسطر بالأحمر باغ اكزومبل مايكروسوفت الا جيت نصحها غابيدمون تنكليكا بالبوطون دروا مايكروسوفت خاصك هذا ام ماجيسكول وورد خاصك تكون دبليو ماجيسكول جيومتريك خاصنا واحد الاكسون. اذا هنا تمكنت باش نسيزي ان تكست سيزي لو تكست اوكي. اذا هذا لو تكست تنقدر نسجلو تمشي للفيشي تقول لي اونجستري سو. اذا غنسجلو في ذاك الريبرتوار ديالي عندي في البيرو تندخل للبيرو ديالي تنقلب على مي تي بي هو هذا ونسميه تي بي نيميرو 1 مايكروسوفت وورد تي بي 01. اذا نخرج من هنايا ندير لي فيشي الوغ كيتي الوغ بور كونترولي غنمشي هنا ديريكتومون ونلاحظ كون كوا زاد عندي واحد الدوكيمون هذا التاريخ ديالو اوكي. مثلا جو في tourner pour vous montrer les caractéristiques document Microsoft Word. La taille ديالو فيه 13 كيلو بايت كل بايت فيها 1024 اوكتي اوكي. وهنا التاريخ باش تكريا نهار 22 شهر 4 2020 مع 9 و47 دقيقه ديال الصباح وسميناه مايكروسوفت وورد اوكي. اذا نخرج من هذا الدوسي ديالي. اذا الطريقه الثانيه كومون كيفاش نرجع للوورد بور بيان سور جيري لي فينيتر. الوغ ساهله تمشي كليكي هنايا تنفتح اون دوزيام فوا مايكروسوفت وورد. اذا غنفتح لو دوكيمون ديالي تندير فيشي اوفغير هنا بار ديفو راه حتى هو كلشي تيعطينا وي لا ليست. اذا اخر دوكيمون عندنا هو هذا تيبقى مصطاف في الطوب فوق. سينو تقدر تقلب في هاد لا ليست. اذا كليك عليه اوكي. Maintenant, comment bien sûr modifier les fenêtres? Par exemple, je peux même gérer un zoom si vous voulez l'espace de travail. نقدر مثلا نقص منه تنبعدو عليا ولا تنقدر مثلا زومي نقربو عندي اوكي. دونك هنا لا ميم شوز بحال مثلا ديجا عندنا واحد لا ريغل. هاد لي ريغل الا مشيت لافيشاج تقدر تحيد لي ريغل ما تخليهمش اوكي. نقدر نقول مثلا افيشاج دي ريغل دي كوادريات يقدر يعطيني مثلا واحد دي بتيت كوادريات في التكست ديالي اوكي. بحال تنخدم بالدفتر اوكي. نقدر نستعمل مثلا دي فولي دو نافيغاسيون تيكونوا مثلا في الجناب هنا وفي ميزون نقدر مثلا نحصل على بليزيور افيشاج اوكي ديفيرون تيب دافيشاج. اذا جو بو فير باش نحيدهم سي تري سامبل ولكن جو دو غاردي بيان سور لو هاد الريغل. وفي ميزون عندنا بليزيور تيب دافيشاج. مشيتو هنا كاين عندنا لاباج كاين عندنا الفورما ليكتور اون بلان ايكران كاين عندنا وي كوم لو كونستاتي سي كاين عندنا بليزيور فورم اوكي. Alors, la même chose, je vais retourner vers la page, les غنحتاجو بزاف. Alors là, au fur et à mesure, comme le constater là, je peux même faire défiler bien sûr le menu. Qui a un fichier, qui a un accueil, a insertion, mise en page, référence, publier postage, révision, affichage. Ok. Et dans le fichier, je me suis confié à enregistrer sous ouvrir. باش نسجل بدل السميه ديال داك الفيشي ولا نفتح الفيشي ولا نفيرمي ولا نعرف معلومات على السيستم ديالي وبتقول لي ما تعطينا لي بلي ريسون داكشي الجديد اللي سجلت ولا بغيت نكري ان نوفو دوكيمون ولا بغيت نامبريمي ولا بغيت انفوي باغ كو الكترونيك وبيا نزيد دي زوبسيون. في لاكوي نورمالمون شنو يكون عندنا هنا؟ يكون عندنا بليزيور شوز باغ اكزومبل بور لا موديفيكاسيون نقدر مثلا نرجع اون غرا. اذا نقول مثلا اون غرا كاين عندنا كوبي كولي. نقدر مثلا ناخذ واحد لو تكست نكوبيه ونكولي هنا اوكي. اذا كوبي كولي كوبي كولي وهنا لا ميز ان فورم. وهنا عندنا لي ستيل غرا ايطاليك سوليفي. هنا نقدر مثلا نكتب واحد التكست ونباري عليه. نقدر مثلا نكتب واحد التكست واحد بحال مثلا واحد الرقم تنقولوا اف دو اي ولا اكس وندير لا بيسونس الاس اوكي. هنا تنبدل لا بوليس هنا تنزيد لا طاي. هنا نقدر نكبر نصغر لو تكست نبدل سور لو فورما دو تكست.
Je peux même changer majuscule, minuscule, c'est la surveillance, la coloration. Donc, on va constater qu'il y a plein de choses à voir dans l'accueil. OK? On a inséré des puces, inséré des numérotations, aligné à gauche, centré, aligné à droite, justifié. Retrait, on a augmenté le retrait, on a diminué le retrait. On a diminué le sens, c'est diminué, on a augmenté. Des espacements, des interlignes, on a la coloration de remplissage, on a le quadrillage. OK? On a trié. On a bien sûr des faits de style. Il y a l'insertion, on peut insérer مثلا des pages gardes, des pages vierges, des sauts de pages, des tableaux, des images clipart, des formes, des colonnes, le type d'insertion. La mise en page, on peut mettre des colonnes, on peut mettre la rotation, l'orientation des textes, l'insertion des sauts de pages ou bien la numérotation des pages. On peut mettre des filigrammes, on peut mettre le texte, c'est pas dit, mais dans la page ديالكم. Changement bien sûr de coloration, des bordures, ok. Les références, il y a plein de références, ajouter des textes, mettre à jour bien sûr des tables, insertion bien sûr des citations, bien sûr des notations, etc. Puis les postages, c'est pour mettre l'invitation, c'est plusieurs personnes. Et ça nous je dis que l'invitation, on va attacher l'invitation à une base de données. كاين عندنا ريفيزيون فيها مثلا اللغه مثلا فيها كيفاش نترجم التراديكسيون فيها الجرامات زيرو كومون بيان سور كونترولي لو غرامير اي لورتوغراف اكسيتيرا وفينالمون لافيشاج سادير شنو لافيشاج عندها علاقه مع لو بيان سور لي فوي ديالهم اوكي اذا سي تو بور اجوردي alors je vais quitter et j'arrête bien sûr l'enregistrement.